بجاه الرب عليه مصرين على تقزيم البلاد هذي. يا اخي مجرد مباراة كرة قدم فيها زوز اطراف، زوز جمعيات، الترجي و l'Étoile، يلعبوا غدوة. هو الطرح 4:30، قال لكم سويعة ونص وخرونا، نحبوا نلعبوا 6. راهي قايلة، راهي surtout غدوة الدنيا سخونة. يتم رفض المطلب نتاعهم على ساعة ونص. شنو السبب؟ قال لك لي دواعي أمنية. هل نحن بلادنا ما عادش قادرين نأمنوا مباراة تبدا 6 متاع العشية توفى 8؟ ومن بعد يا رسول الله كيف نلعب وتراح contre جمعيات من برا، يجيو يقول لك ما يجيوناش لهناك، يبدا عندهم طرح في تونس، يقول لك راني انا نخاف يا خويا، راهو ما الامن غادي مش مريقل، وانا امني نحسه ماهوش مريقل. ونقولوا راهو هذوما قبل راهم يتمنيكوا علينا وراهم ما يعرفوش بلادنا، ونبداو ندافعوا عليها، يا ودي تونس راهي امنه، تونس كذا. اي هاكم ما عادش مخلين لنا حتى وجه انتوما، لا لرواحنا داخليا لا خارجيا قدام العباد اللي تنبر علينا. راهي مجرد مباراة كورة، عليه هكا نعملوا؟ عليه الوين ماشيين؟ علاش تصعبوا فيها الحياة؟ خويا عملتوا اللي حبيتوا بالحق، ثم حتى شيء كان كيف ما قبل، كل شيء يتبدل وكل شيء ماشي للأسوأ. وحتى الطرف الباهي اللي قعد تعملوا في كل شيء باش توريوا لي نحن ما عادش قادرين على حتى شيء. ناس تنظم في des événements عالميين، وناس جيراننا لهنا باش ينظموا اقوى التظاهرات العالميه، ونحن ما عادش نجموا ننظموا ماتش كورة يبدا 6 متاع العشيه.